ناس شلف نحتاجوكم، راه عندنا هذا من اخطر السراقه تاع الموطوات في شلف كيما راكم تشوفوا. هذا راه اول فيديو، donc بعد قليل تشوفوا deuxième vidéo. شوفوا معنا كي يركب بكل اريحيه، بكل اريحية يركب فيها وينوضها ويديماري بها. شرطه شلف اليكم الخط، ممكن تلقوا القبض عليه. اليكم الخط، حتى موش راه باين، راه لابس قشابيه كيما راكم تشوفوا. دوك يركب فيها ويروح، ها هو راح ديمارا direct. دوك يجي الفيديو ال deuxième اخاوتي، شوفوا ها هو راح به. ودرك نشوفوا الفيديو الثاني، ها هو الفيديو الثاني، نفس الموطو هذيك تشبه لها، عنده طريقة ينوض بها الموطوات هادو بكل أريحية. ها هو جا بالقشابية وقع، هاي مع سبق الإصرار والتسرسر. ها شو كيف يدير، شوف شوف تحسب خادمينها العالمية وزيدوا لها شوية. Next.